أحيل الكلمة مباشرة إلى أول مسجل في قائمة المتدخلين، وهو السيد ميسوم طاهر. رئيس، سيد الرئيس، اليوم الرئيس راني طالب وباحث ولست نائب. هذه الوزارة الرئيس، هذه راهي مش spécifique الرئيس، هذه الوزارة راهي originale، راهي ينتمي إلى جدنا وابن القطاع. هذا الوزير من خريجي مدرسة المعلمين، دكاترة دون بكالوريا، أكثر من 30 سنة في التعليم العالي حتى تعيينه كوزير. من المفروض وزارة التعليم العالي تبقى في العالي، وهي مصنفة اليوم على مستوى العالم مرتبة 2361. الوزير عمل حاجة مليحة للباحثين اللي راهم في الخارج، دار لهم site. هذا الدكتور كمال يوسف التومي، هذا من قصر البخاري، متخصص في ابحاث الروبوتات في امريكا. ماشي عيب تتعاملوا معهم بالانترنت. واش يقول لك؟ يقول لك الغرب ليسوا عباقرة ونحن اغبياء، هم فقط يدعمون الفاشل حتى ينجح ونحن نحارب الناجح حتى يفشل. كيفاش يكون عندك بحث علمي والاستاذ خارج ولايته اجره 3 ملايين و800 حتى 4 ملايين و700؟ ال joueur احنا عندنا في المديه في l'OM يخلصوا فيه في الشهر 120 مليون. كيفاش يكون عندك بحث علمي والاستاذ الجامعي يرقد في الحمام او في الاقامة الجامعيه؟ احنا راه l'hôtel تاع السفير رانا نخلصوا مليون في النهار. كيفاش يكون عندك بحث علمي والاستاذ في الكلية العلوم الانسانية والاسلامية بوهران ما عندوش حشاك مرحاض حتى يخرجوا للقهوة؟ جامعات الجزائرية راهم يركزوا على عملية التدريس اكثر من تركيزها على البحوث العلمية. الاساتذة الجامعة بلا برنامج في مجال التدريس، يلجا الاستاذ الى السرقة العلمية من الانترنت، بعدها يوزعها على الطلبة وقهوة موح واشرب وروح. حتى السرقة العلمية في مجال البحث العلمي لاصحاب الدكتوراه هذو، اللي عندهم الدكتوراه هذو. جامعة الجزائر اثنين، كلية الأدب العربي، أستاذ اسمه قيصر يتبع المذهب الشيعي ولا أحد يراقبه. هذا السؤال المطروح، علاه ما كانش مراقبة بيداغوجية وإنشاء هيئات للتفتيش والمتابعة لتحسين أداء الأستاذ؟ لماذا لا توجد مفتشيات كباقي الوزارات؟ تشوف par exemple الرئيس، هنا انا جبت لك اليوم كاع الكتب، المجلة تاع الجامعة هذه، المجلة الجامعة محتلة من طرف مدير الجامعة والمحيط تاعو كانها مجلة عائلية. تشوف هذا سلطاني الجلالي وداير بنته ثاني استاذه معاه ساره سلطاني. وجبت لك كاع نفس الاشخاص اللي في الكتاب هذا في les semestres تلقاه هو. كيف يكون عندك بحث علمي والناس محتلينها؟ كما يقول ال système ال LMD هذا ما قدم، ماذا قدم لنا؟ واش يقول لك سيد؟ liquider maximum تاع الطلبة خارجي النظام الكلاسيكي، يطلبون بفتح المسابقة في أكتوبر تاع ماجستير. وعدتوهم، قلت لهم في 2010 باللي نخلوها مفتوحة على مدى طويل. حتى الماستر درتوها لهم كي ال domaine، سكرتوها لهم بلا بلا، يدوا 3%، 100 طالب يدوا منه ثلاثة من الناس. هذه لا، هذا منطق هذا؟ كما ورم كما يقول يديروا وراهم حابين يديروا مسيرة وطنية. زيد بالنسبة للطالب، هذا اصبح spécifique. هذا الطالب مسكين، طالب بطال طلاب، عندما ياخذ شهادة تاع الدبلوم هو يجري مسكين في كذا يحوس حوس الحوت في البحر. انا كيما خريجي ال LMD هذو ال système بقى كيتخرجوا مساكن والصيادله، اصبح اللي عنده قرا 20 سنة يصبح مساعد، يعانون من كابوس البطاله. انا واش نقول لكم يا الرئيس ونقول لهذا الوزير، بدلوا لها الوزاره، ديروها وزارة البحث العلمي والصيد البحري، بيحوس الحوت في البحر. طالب او طالبه مسكين دخل البارح يسجل، جاتني بنت قالت لي عندي Exidrol. واش ذنب الطفل والطفله اللي l'Exidrol تاعو يقولوا له باباك نسالوه؟ واش دخلوا في باباه؟ هو راه vacciné وكل شيء. زيد طلب كليه الطب، 7 سنوات هو يقرا مسكين من الدراسة ومتربص في المستشفى عمومي ويدير la garde وله المسؤوليه، قادر يدخلوه للحبس، يطلوا 400 الف ال trimestre. هل هذا يعقل؟ كيما يقول لك الانسان هكذا. زيد هنايا الماكلة تاع الطالب هذا، شوف قطو باش ياكل بالعملة الصعبه، والطالب الجزائري ياكل الوجبة الصعبه، لوبيا بلاش، حبه تاع بيض وحبه تاع فرماج وحبه تاع تفاح. الميزانية العامة للديوان الوطني للخدمات الجامعية تقدر ب 6000 مليار. العدد الطلبة تاع العام اللي فات مليون و655. الطالب والطالبه معنى التكلفة تاعهم اللي خصتها الدولة للشهر طاحت لهم 11 مليون 890. هاتوا لهم الزملين ويدبروا رسالهم، ياكلوها، ياكلوا رواحهم، يديروا رواحهم، يدبروا رسالهم في رواحهم كما يقول الانسان. زيد وهذا واحد من عين دفله وهذا من بليده. هادو ربحوا سنة الباك. كيف الجامعة تاع عين الدفله وتاع بليده يدوهم لدالي ابراهيم يقراو، وتاع الجزائر كما نقولوا احنا القاع والباع تاع الجزائر مساكن يروحوا لعفرون؟ وهذه معناتها واش معناتها؟ هذو بيكثروا الايواء ويكثروا الاطعام، وسي تحكوت يكثر الكيران تاعو يخدم ويفتحوا له، وتقولوا لنا في التقشف، والميزانيه العامة من 6000 المليار تطلع ل 10 مليار. جامعه الجزائر بوزريعه، انا رحت فيهم البحث كما يقول الانسان. شكرا، ما نزيدوش، لا خلاص.